يقصد بذلك تعرض أحد عضلات منطقة أعلى الفخذ أو ما يعرف تشريحياً بالمنطقة الأربية لتمزق أو قطع. يمكن أن تحصل الإصابة في أي من العضلات المقربة للفخذ، ولكن الأكثر شيوعاً إصابة العضلة المقربة الطويلة والتي تعرف بالعضلة الضامة. السببين الرئيسيين لإصابة الأربية هما التعرض لإصابة سابقة في المنطقة الإربية، فإذا كنت قد أصبت في المنطقة الأربية خلال الموسم الماضي أو الموسم الذي قبله، فهناك احتمال أكبر لتعرضك لإصابة جديدة. أيضاً إذا كانت العضلات في هذه المنطقة ليست قوية بما يكفي لممارسة الرياضة التي تريدها، فهذا يزيد أيضاً من خطر التعرض لإصابة في أعلى الفخذ أو المنطقة الأربية. تتمثل الأعراض الرئيسية في حدوث آلام في المنطقة العلوية من الفخذ، ويؤشر مكان الألم تحديداً للعضلة التي أصيبت من بين عضلات الفخذ. قد يكون هناك اختلاف بسيط في مكان الألم، لكن الأعراض الرئيسية هي دائماً ألم في أعلى الفخذ، وعادة ما تزداد حدة الألم عند ممارسة الرياضة، فكلما مارست التمارين كلما ازداد الشعور بالألم. نعم، هناك عدة أنواع لإصابة أعلى الفخذ المنطقة الأربية. إصابة حادة، وهذه قد تحدث أثناء الجري السريع أو أثناء ركل الكرة كما يحدث في كرة القدم، وفي هذه الحالة تشعر بألم حاد مفاجئ، أو أن يظهر الألم ويزداد تدريجياً وببطء أسبوعاً بعد أسبوع، وبعد كل حصة تمرين ويزداد الأمر سوءاً. إذن هناك إصابة حادة أو إصابة مزمنة على المدى الطويل. فيما يتعلق بالإصابة الحادة على مستوى العضلات المقربة، وفي معظم الحالات يمكننا علاج ذلك عن طريق جلسات إعادة التأهيل أو العلاج الطبيعي الفعال، حيث يبدأ العلاج من اليوم الذي تبدأ فيه الإصابة، وتبدأ الجلسات العلاج بتمارين خفيفة وببطء، وبمرور الوقت نعمل على تقوية العضلات ومساعدة اللاعب للعودة إلى ممارسة رياضته. هنا في سبيطار لدينا عدد من المتخصصين في هذا المجال، قد طورنا بروتوكولا مهما للغاية يركز على العلاج الطبيعي الممنهج خطوة بخطوة إلى أن يعود الرياضي للعب مجددا. يعتمد علاج إصابات على الفخذ على نوع الإصابة، وعموما لدى الرياضيين 4 أماكن رئيسية يمكن أن تحدث فيها الإصابة، وهي ألم المنطقة الأربية المتعلق بالعضلات المقربة أو الضامة، ألم المنطقة الأربية المتعلق بالعضلة القطنية، ألم المنطقة الأربية المتعلق بالقناة الأربية، ألم المنطقة الأربية المتعلق بالعانة. تختلف سبل العلاج بشكل كبير تبعاً لأي نوع من هذه الإصابات الأربعة. بشكل عام نبدأ في إعادة التأهيل بالعلاج الطبيعي، وهناك بروتوكول مختلف لكل إصابة، لكن في بعض الحالات إذا لم يتحسن الرياضي من العلاج الطبيعي حينها قد تكون الجراحات مفيدة في بعض الحالات. هناك بعض الأبحاث والأدلة الجديدة الجيدة تظهر أن تقوية عضلات أعلى الفخذ عن طريق بعض التمارين البسيطة يمكن أن تقلل من فرص الإصابة، مثل التمرين المعروف باسم كوبنهاجن والذي أثبتت فعاليته. فمثلا كلاعب كرة القدم إذا قمت باتباع التمرين عقب كل حصة تدريبية ستكون فرصة إصابتك أقل عندما تلعب كرة القدم. إذا قمنا بإعطاء درجات للألم من 0 لا يوجد ألم و10 الحد الأقصى للألم، فعادة الإحساس بألم خفيف من 1 ل 2 أثناء التمرين يكون مقبولا، وإذا كنت تعاني من ألم كبير ما يقارب 7 أو 8 في هذه الحالة نحتاج أن نجعل التمرين أقل شدة. إذن فالألم المقبول هو 2 من 10 كحد أقصى. So 2 out of 10 is the maximum. the $1 million question. الإجابة لهذا السؤال تعتبر من أصعب الإجابات، لأن المدة التي سيستغرقها التعافي تعتمد على شدة الإصابة. لذا إذا كنت تعاني من إصابة خفيفة فيمكنك العودة للرياضة مرة أخرى بعد أسبوع واحد، وإذا كان الإصابة تمزق تام للعضلات فقد يستغرق هذا ما بين 3 أو 4 أشهر. فكم من الوقت يستغرق التعافي؟ هذا سؤال صعب، وما نهدف إليه في سبيطار
هو مساعدتك في تحقيق تقدم في اتجاه التعافي، وبذلك نستطيع تقديم بعض التنبؤات الجيدة بخصوص فترة العلاج بناء على تجربتنا. So here at Aspetar, هنا في سبيطار لدينا عيادة لألم أعلى الفخذ منذ عام 2012، وأنا فخور جدا بأن أكون جزءا من الفريق. أعتقد أن ما يميز سبيطار هو وجود تخصصات متعددة في مكان واحد، حيث أعمل كطبيب للطب الرياضي مع الدكتور زاركو فوكوفيتش المتخصص في الجراحة العامة وآلام أعلى الفخذ، والدكتور أولريك مشاويك استشارية فتاق جدار البطن وأعلى الفخذ، بالإضافة إلى العديد من خبراء العلاج الطبيعي. نعمل سويا بالإضافة إلى خبراء الميكانيكا الحيوية وخبراء طب القدم الذين يهتمون باللاعبين من شتى النواحي. وهذه من أقوى مميزات سبيطار، وهي جمع كل الخبرات في مكان واحد، والذي ساعدنا على إنشاء وتطوير بعض البروتوكولات الخاصة لإصابات أعلى الفخذ الأكثر شيوعاً. so a ductal injury or inguinal injury, we have a big experience treating that, and we can use our knowledge to develop the best possible treatment.